العروة الوثقى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي، فلو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيبه. إن الطعن في الصحابة ليس أمرا هينا، لأن الطعن فيهم يتضمن الطعن في الشريعة، لأنهم هم الواسطة بيننا وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهم الذين نقلوا الشريعة إلينا، كما أنه طعن في الرسول صلى الله عليه وسلم. وذلك أن من كان أصحابه على جانب من الفسق والفجور فإن ذلك قدح في مقامه.